شوف شوف عندها، شوف هنا. السلام. المهم جيتي كتسولني على اسعار ديال البغرير وديال les quiches والبطبوط الصغير. زينب، شحال كتبيعها؟ كنا كنبيعوها ب 140، ودابا مع القضية غلات وداك الشيء ولينا كنبيعوها ب 10 دراهم. شنو الحوايج اللي غلاو؟ غلا الزيت، غلا الفينو، غلات السميده، وهذا الشيء اللي كاين. والخضره راك عارف، راه الخضرة حتى هي غاليه. شنو كتطلبي من المسؤولين دابا حاليا؟ نطلبوا نشوفوا في بعضياتنا حنا كاملين، ماشي عا في راسي انايا. حنا كلنا خاصنا نتحدوا مع بعضياتنا باش يحيد علينا، ينقص علينا هذا الغلاء. هذا الشيء اللي بغينا، ما بغينا حتى حاجه، لان كلشي حنا تضرينا بزاف كاع. وهذا هو اللي كاين ولدي اللي بغيت نقول لك.